يعني صار عندي شرف اني احمل الجنسية السعودية، هذه الجنسية العظيمة. سعودية يا وطننا، سعودية يا وطننا. يعني اتشرف باني انتميت لهذا المكان ولهذا الشعب العظيم، الشعب السعودي. واذا ماجد المهندس لا يزعل علي، رجل مو عراقي، رجل سعودي. اخ. نعم. لا، بس هو عراقي. لا، من يقدموه على المسارح الفنان السعودي. هو مين ماجد مهندس؟ ماجد عراقي. هم؟ عراقي. من يقول؟ من العمارة. يجي في يوم ما تنكر اصلك كعراقي مثل ما نكر اصله وصار سعودي وقال نوجه تحية، الله يحفظه ويخليه، ملك السعودية وملك الكويت والبحرين وما ذكر العراق. يجي يوم ما، انا سؤالي مربوط بسؤالي لك. يجي يوم ما تنكر اصلك كعراقي؟ أنا ما أنكر أصلي.